غلطة كبيرة ما يديروها هادو les gens. الرقات يقولوا لك كي تصيب كاش سحر بالك تفتحو، على خاطرش السحر عنده خدامو، وقال لك اذا فتحته وانت ماشي متحصن يمكن خدام هذوك السحر يأذيوك. وقال لك بالاصح انك ترفدو تديه لكاش امام هو يعرف كيفاش يتصرف به. والسحر يجو داخل فيه طلاسم وعقد، وهذوك العقد لازم يفتحهم واحد مختص، يا امام يا يكون راقي. معناها كي تصيب سحر في كاش بلاصة تقدر ترفدو بلا ما تتأدى عادي، وتديه لكاش امام ولا هو يعرف كيفاش يفك هذاك السحر. هذه المعلومة سمعتها من عند الرقات، وان شاء الله ربي يعافينا من السحر. والانسان لو يأذي في الناس نقول له ان شاء الله ربي يهديك، ونقول له انت ما عندكش توبه، خاطرش كاين بزاف يقول لك عنده توبه باش يطلعوا له غير ال moral. نقول لك ربي سبحانه يغفر لك في الحدود تاعو ماشي في الحدود تاع الناس. كي تأذي الناس انت بالسحر ما انت دنيت للناس. واللي عنده علم في هذا الموضوع يقولنا اذا عادي تقدر تفتحوا ولا لا لا. واذا عجبكم الفيديو ديروا لي abonner وخلوا لي commentaire. سلام. راه معمره لي باريس. رب العالمين، توشيت ما توشيت. ديها les gendarmes، ديها les gendarmes. دير les gendarmes هادي دوها رقوها. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي بلاصة مال سحور. سحور باينة هادي.